بسم الله الرحمن الرحيم. هذه قصيدة في الدنيا. الرشيد بن عابد الترجم الحربي كان يعمل في بلاده في الملحة من ديار التراجمة، وجاته هذه الفكرة ويتكلم في الدنيا وترد عليها الدنيا، والقصيدة تعبر عن نفسها. يقول: رشيد بن عابد تمثل وقالي صلوا على ذكر النبي يا رجالي، في كل حزة واللي حقها المجالي حق على من كان ربي مهاديه. سبحان من هو مالك الملك عالي، والأرض ساطحها ورص الجبال، واليشتهى نشى عليها الخيالي، والميت اللي مات لا راد يحييه. سبحان من هو بيده الحياة، يا طيب يا مركز الطيبات، اللي عيون الساهرة ما تباتي، ونظره على كل المخاليق مضفيه. سبحان من هو مالك الملك كله، والغيث برياده علينا يهله، يا واحد ما يختلف عن محله، ومن حيث ما يشاء لعبده يوديه. سبحان من هو مالك الملك يا عم، وهو الكريم اللي علينا تكرم، يعلم دبيب النمل في الليل الأظلم، ويعلم بمن طاعه ومن هو معاصيه. تفكروا يا اللي بها تعرفوني، واهل القلوب العمي ما يفهموني، الله يا يوم علينا يكوني، وما لنكبه ما نفع لو نخليه. العمر لو طال لا بدي ينشال، ما يرد شي له لا عيال ولا مال، يالله تصلنا بزينات الأعمال، نهار يعرض عملنا بين ياديه. أوصيك يا من هو على الحق ماشي، الفرض لا يلهيك عنها القشاشي، كثير منه راح منها بلاشي، وفلا في ماله واحد ما تعب فيه. يالله طلبتك طلبة ما بها عيب، يا مطلع بالجهر والسر والغيب، يا مطلع بالجهر والسر والغيب، يعلم بما فيه ولا أعلم بما فيه. يا رب تقبل دعوتي واطلابي، يا الله يلي ما عليك امر غابي، انك تسامحني نهار الحساب، والعفو يا ربي فعل من نسويه. القلب خف من مكانه يزوعي، يوم تفكر في الرجال السنوعي، شالتهم الدنيا سوات البضوع، واللي فلوسه فالبضايع تمهزيه. أنا وأبويا يوم كنا ولايف، ونحسب إن الظل دايم مهايف، اهبي يا الأيام يما العنايف، يلي مرارك زايد عن حلاوي. أيامنا هذه يا مكثر عذابها، لا أريد أهرجها أولدنا جوابها، ويا كم واحد من عطب من صوابها، غير الله اللي مطلع في شكاويه. قالت الدنيا لا تحسب العافية لك تدومي، واذكر نهارا فيه ذيك العلوم، نهار ما عندك صديق يحومي، وبيت حفر ساسه دقت مراسيه. قال وقلبي اللي كنها البن حرقان، يوم تفكر في حملنا فوق عيدان، يالله يلي من تطلبك ربحان، من شر ذاك اليوم ذا الروح تنجيه. قالت مسكين يا هالعبد وين انت رايح، انصحك وانت ما تريد النصايح، تعمر بلاد وعامل لك فلايح، ماشي على دنياك والموت ناسيه. قال والله لو ليها عليها بصيرة، لا رصها رص الحجر في الضفيرة، والنيل خليها حسيرة كسيرة، حتى تذكر فعلها اللي تسويه، حتى تبيد عظامها زي ما بيد، واردم عليها في حزون الرصاصيد،
والنيل جودها عن الحوم تجويد، أمن منه تمكنه ما تبقيه. قالت من يوم هذا يا الغليم جوابك، آخذ من العربان واحسب حسابك، اللي مضى ما تحسب أحد درابك، من تمشوا فيها الأجواد تمشي. قال اللي كتب لي من كتب في الكتاب، عيب الوعيد وعيب كثر الجواب، وش هذه اللي كنها ضرس نابي، تفرح بمخلوق تقافت ليالي. قالت اليوم انا وياك صرنا حريبين، والكل منا يقول علمي هو الزين، انت غداك انكثر مسعور من الدين، وانا يجي مليون والزيد ضافيه. انت غداك انكثر مسعور من الدين، وانا يجي مليون والزود ضافيه. قال يا ناس ما هي عارفة للشجاعة، الله بلاها بالهرش والفجاعة، هذه عوايدها خذتها طباعة، حي تصبحهم وحي تمسيه. قالت اطلب من الخالق بنور البصيرة، اقم الصلاة وخلها لك ذخيرة، نورك نهار تحط وسط الحفيرة، يوم ما عندك صديق تناديه. قال اقول يا الايام اكثر مناياك، والله مخبر اللي ودك ويدناك، لا وقت مصباحك ولا وقت ممساك، وغايب كل يا غاب ما عاد نرجيه. قالت بعد كلامك ذا لو العلم فيه، لاخذك قبل الليل والشمس حيه، لكن انا وياك صرنا رعيه، لا علم لي العلم في دين راعيه. قال وإن كان إنك يا حلالي تعرفين حذر الحذار أنك علينا تمرين، ووصيك أنت ووصي اللي تعرفين، وعزي لمن يلفي على غير باغيه. قالت وابو يا محسن كلام السعه زين، وتلم من مالك وتاخذ معهدين، وإن كان حصلت 1000 قلت أبغى 2000، ودايم ابن آدم في الطمع ما يخليه. قال انتي فرحتي لأجل مولاك معطيك، وإن شفتي المرضى تضحك حصانيك، الله بفعلك يا حلالي يجازيك، أمن فعلك كل الإسلام تشكيه. قالت أنا معول من نشاق تنشيت، يا ما تعشيته ويا ما تغديت، في قيس بالي في ذا الأيام مضطيت، والنفس من يتبع هواها تعني. قال يا رب دبرني بحسن التدابير، يوم ما أعرف فيها سواد ولا نير. قالت عمرك يا ابن الناس وانت تهدي، يا لين يا الغندور بيحت سدي، والله لو انه ذخر ابويا وجدي، لا راد لها الله بالاخذ ما بخليه. قال يا صرع ممشاها كما مشيت الهام، راحت يمن وإذا تسافر إلى الشام، وتحط في كبد المودين ميسام، حتى الصغير تاخذه ما تخليه. قالت يا شيني لا تكثر علي الصياحي، روحي وروحك مثل عود القلاحي. قال القلب من يمك بلاه استذاري، وايضا شربنا منك مر المراري، وشيلك لهنا يوم حنا صغاري، لا راح واهل الورع من بايع عظيم. قالت الورع ربه خالقه يعتني به، وإن كان من الله ثايبه ما تثيبه، ما عاد لك دعوى بخبثه وطيبه، والراد له ربي بنجوى ينجيه. قال بالاك مثل اللي مقرع طحينه، خبرت فعلك والعرب خابرينه، حتى رضيع الديس ما تافرينه، بكيت يمه عقب ما فرحت فيه.
قالت الموت هذا حق والحق صايب، كم ليلة فيها فراق الحبايب، وقبورهم تسفى عليها الهبايب، والمسعد اللي كل دينهم قضيه. قال يا رب تهدينا على الطيبات من حد ممشانا ليوم الوفات، يا الخير اللي مطلع ما تباتي، تلطف بعبدك يوم راحت معاني. قالت إن كان إنك قابل للوصاية، أوصيك بالتقوى ودرب الهداية، والغش ما تصلح عليها البناية، والذنب ما يكتب على غير راعيه. إن كان إنك قابل للوصاية، أوصيك بالتقوى ودرب الهداية، والغش ما تصلح عليها البناية، والذنب ما يكتب على غير راعيه. قال عذره وخيره من جميع المعاني، لا سار هذا الروح والعمر فاني، عن ديرتي بروح في دار ثاني، وعليش لم المال وانا مخليه. يا الله يا ليام اجل سامحيني، وانا مسامح لو خلافك يجيني، واصبر وان الله مع الصابرين، والله لي ما راد حال يسويه. بالله يا أهل الخير وأهل المروات، على رسول الله نهدى الصلوات، أقولها أعداد الأحياء والأموات، على رسول يشرح الصدر طاري. رحمك الله يا رشيد. اللهم صل على محمد. نقل أبو شهاب.